والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. ازيكم يا شباب؟ عاملين ايه؟ منورين مكتبتك. معاكم محمد في فيديو جديد وريفيو جديد لواحده من الساعات المتوفره في السوق المصري من براند سمارت جيت اللي جاي بضمان سنه من التوحيد، وساعه جايه بتفاصيل حلوه جدا، اهمهم كالعاده واللي بكرره بقالي كتير في الفيديوهات بتاعتنا هو الشكل المميز. شاشه كيرفد نحيفه جدا باستراب جلد شكل مميز قوي، كمان معاها استراب اضافي. خلينا نستعرض الساعه مع بعض بكل تفاصيلها ونبدا الفيديو باول جزء وهو الانبوكسنج ومحتويات العلبه الخاصه بالساعه المميزه جدا من سمارت جيت، وهي سمارت جيت اي. لما تيجي تقول اسمها اي ليها ايدج يعني لان هي فيها كيرفد بتاع، وزي ما انت شايف اهو كيرفد اموليد، وفيها طبعا مكالمات، وان هي بتيجي بدبل استراب، حاجه من الحاجات المميزه قوي في الساعه دي. طبعا زي ما انت شايف الضمان المميز جدا من التوحيد، ضمان سنه ضد عيوب الصناعه، لو حصل لا قدر الله مشكله تقدر تبدل الساعه. والتوحيد واحد من الوكلاء المحترمين جدا، بكرر ده في كل فيديو. تعال نشوف ايه مواصفات الساعه. مقاومه معيار اي بي 67، فيها طبعا قياس اكسجين، وفيها كراون، زرار كراون، فيها طرد اللي هي الكيو ار الخاص بالسوشيال ميديا. بطاريه 200 ملي امبير بس، سوفت وير بيخلي البطاريه تقعد معاك فتره طويله. استخدمت الساعه دي استخدام طويل جدا، واحده من الساعات المميزه اللي جربتها يعني. فيها فيوس اسيست، جوجل اسيست او سيري، وشاحن ماجنتيك. في الظهر هنا عندنا ايه مكتوب ان البطاريه اهو، شوف من 3 ل 7 ايام استخدام، ستاند باي 20 يوم، شحن في 3 ساعات. عندك شاشه 1.9 اموليد، ريزوليوشن 368 في 448، ريزوليوشن حلو جدا. طبعا كاتب لك اهو ان هي ووتر بروف اي بي 67 ماكس 1 متر لمده 30 دقيقه، بيشرح لك مقاومه ميه بمعيار عامل ازاي يعني. ده بالنسبه للمواصفات التقنيه المهمه، وده شكل الساعه. طبعا في شويه حاجات برده مكتوبه، لكن احنا هنشوف بقى السوفت وير من جوه والكلام دوت، ونفتح العلبه مع بعض. اللي جاب لون مميز قوي، لون شكله حلو جدا. ده شكل العلبه من الداخل. بنفتح الجزء ده بالشكل ده كده، وبيكون عندنا هنا في بوكس فيه الشاحن بقى، وفي حاجات اضافيه كده. نفتح مع بعض. في الاستراب الجامد جدا، الاستراب ده لوحده بيبيع الساعه يا جماعه، استراب مميز قوي قوي. هنشوف شكله مع الساعه دلوقتي. وعندك كمان هنا الشاحن الديسك توب الماجنتيك اللي جاي مع الساعه. بعد كده بنلاقي هنا جوه في العلبه شكل الساعه بقى، او الساعه نفسها، وبنخرجها بالشكل ده كده. والساعه جمدان يا صاحبي، طبعا بالاستراب السيليكون ده. استراب برده خامته حلوه جدا يعني، منتج اصلي من براند اصلي، فتلاقي ايه الكواليتي معبره يعني. طبعا دي بوكس كده، مفيش هنا في اي حاجه غير هنا هتلاقي فاتوره المنتج بقى او فاتوره الضمان. نشوفها مع بعض دلوقتي. زي ما انت شايف ده كتالوج المنتج، كتالوج شكله برضو محترم قوي، ومن سمارت جيت. ده الفاتوره موجوده كمان مكتوب كان باللغه العربي، يعني ان هو موجود بالعربي عشان لو انت عايز تقرا كل تفاصيل الساعه. فده شكل الكتالوج. ده بالنسبه للانبوكسنج ومحتويات العلبه. وده شكل الساعه. زي ما انت شايف شاشه من انحف ما يكون، مفيش اي ساعه في السوق بنحافه الساعه السمارت جيت ايدج. زي ما انت شايف اهو. خلينا نخش على جزء ثاني من الفيديو، يلا ونتكلم عن المواصفات التقنيه والسوفت وير بقى. واحنا استعرضنا كل المواصفات التقنيه واحنا بنعمل انبوكسنج، فخلينا نخش على السوفت وير مباشره ونستعرض اولا شكل الساعه. الساعه بتيجي كلها متغلفه كده بغلاف يحميها بشكل كامل من اي حاجه تحصل لها اثناء الفتح. فخلينا بقى عشان نستمتع بشكلها نفك كل اللزق اللي عليها ده. كل الساعه عليها لزق كده بيحميها بشكل حلو قوي يعني، مش حافظ على اللمعه لحد ما بتجيلك. وعندك كمان الشاشه محميه بالشكل ده كده. شايف الجمال يا صاحبي. وتعالى بقى نركب لها ايه الاستراب الماجنتيك ده، عشان الصراحه الاستراب ده ايه، نجيب الاستراب سهل جدا. نركب الاستراب بالشكل ده كده تمام. ركبت الاستراب، وادي الساعه حكايه وروايه. الساعه ده اهي، لولا الاستراب ده اهو ممكن ما افكرش ان انا اشتغل فيه، فاشتغلت فيه عشان شكل الاستراب ده جامد قوي كده يا صاحبي. نقفل بقى بالشكل ده كده. شوف الكلام بقى صاحبي، حكايه ما شاء الله. ساعه شكلها جميل جدا. طبعا بعد ما شلنا اللزق اللي عليها وكده بان قوي حلاوه الشاشه، وبان كمان جمال بقى ورفع. مفيش ارفع من كده والله. المهم خلينا نخش فيه. المهم ونتكلم عن التفاصيل يلا بتاعه الساعه. انا عايز اوريها لك تاني يعني. ده طبعا استراب جلد كده من بره، سيليكون من جوه، حلو جدا ملمسه. لون الساعه تحفه فنيه تمام. ادي شكل الساعه اهو، جمال مش طبيعي. وطبعا سعرها حلو قوي قوي، هتعجبك، بضمان سنه من التوحيد والوكيل. فتفاصيل حلوه جدا هنستعرضها مع بعض دلوقتي. اول حاجه عندنا في السوفت، طبعا عندنا هنا الزرار ده فيه سكرول بقى وحكايه برده، بس خلينا نتكلم على السوفت بتفاصيله. لما نصايب من فوق لتحت كده بنخش على الشورت منيو اللي فيه بقى هنا. اول حاجه بيظهر عندنا فوق هنا وهو ان الساعه مرتبطه بالابلكيشن ومرتبطه بالمكالمات. طبعا نسبه البطاريه الساعه هنا، التحكم في مستوى السطوع. هنا عندنا اوبشن التحكم في الساوند، اليوم طبعا والتاريخ، وضع عدم الازعاج نفتحه ونقفله من هنا، الكشاف نفتحه ونقفله برده من المكان ده. اوبشن الخاص بالمكالمات والتحكم في الوسائط. الاوبشن الجامد جدا في معظم الساعات دلوقتي ان انت بقى عندك اوبشن ان تطلع صوت الساوند او صوت الوسائط من الساعه، ولا عايزها تبقى في الموبايل. عندنا هنا السيتنج اللي هنتكلم عنها بالتفصيل لما نخش على القائمه. وعندنا هنا الاباوت، في بقى اسم الساعه والسيريال نمبر وخلافه. ودوت اوبشن البحث عن الموبايل. تلاقي الموبايل بيضرب كده
مجرد ما تمسكوا الصوت بيقفل يعني. انما بنسوايب من اليمين للشمال كده بنخش على الشاشه الجانبيه اللي فيها اول حاجه النشاط اليومي بتاعنا، مشينا كام خطوه حوالي كام سؤال حوالي مشينا مسافه قد ايه. بعد كده هيكون عندنا هنا الهارت ريت ونبض القلب، ونختبره على طول مع الاكسوميتر يعني مش بيقيس دلوقتي، فهنشوف اهو بيديك القياس غير متاح، فنجرب على طول مع الاكسوميتر ونشوف دقه الاكسوميتر ما بين الساعه وما بين القياس في نبض القلب. هنا الساعه جايبه لنا 83 اهوت، والاكسوميتر جايب لنا 84، الساعه 82. ده القياسات متقاربه بشكل كبير جدا. لو احنا عملنا قياس مره ثانيه بالشكل ده فهنشوف القياس للمره الثانيه المقارنه ما بين الاكسوميتر والساعه تبقى عامله ايه. طبعا الاكسوميتر بيقيس على مدار الوقت، يعني هو دلوقتي 81، اول ما الساعه تقيس اهو 80 82 83 82. القياس متقارب بشكل كبير يعني 84 هنا بقت 83، فالقياس بيطلع في نفس الوقت ما بين الساعه وما بين الاكسوميتر. طيب بعد كده هيكون عندنا هنا قياس النوم، نمت كام ساعه نوم عميق وتفاصيل بقى النوم على مدار 7 ايام جايين. بعد كده عندنا هنا تزامن الداتا مع الطقس، تزامن الداتا بتاع الطقس ما بين الموبايل وما بين الساعه. وهنا عندنا التحكم في الساوند، اسم الساوند او اخر ساوند شغال. لو احنا ضغطنا كده هتلاقي الساوند اشتغل في الموبايل مباشره يعني اشتغل اهو. بعد كده هيكون عندنا لو احنا عايزين نضيف حاجه ممكن احنا نضيف مثلا الرياضه، ما هو الحاجه الوحيده اللي مش متضافه، فلو خرجنا كده هنلاقي الرياضه كمان بقت موجوده. لما بقى بنسوايب من الشمال اليمين كده بنخش على الشاشه الجانبيه دي اللي فيها اخر تطبيقات انت شغلتها وفيها المكالمات مباشره لو انت عايز تعمل مكالمه. ده بالنسبه للشاشه. بعد كده لما بنسوايب فوق تحت كده بنخش على الاشعارات، يجي لنا بقى الاشعارات باللغه العربي، الخط العربي واضح ومميز جدا يعني. طيب عندنا لما بنسكرول بالشكل ده كده نقدر نغير الخلفيات باي خلفيه من اللي موجودين على الساعه. بضغطه كده بنخش على القائمه، وعندنا هنا ضغطه طويله بالشكل ده كده عشان لو احنا عايزين اكيد نقفل الساعه او نعمل لها اعاده تشغيل او نعمل لها اعاده ضبط. طبعا طول ما احنا بنسكرول كده في مجموعه حلوه جدا من الخلفيات نغير ما بينها، وممكن ننزل كمان على الابلكيشن في مجموعه مميزه جدا هنستعرضها مع بعض لما نخش على الجزء الخاص بالبرنامج. ضغط على الزرار ده كده بتدخلنا على القائمه، وعندنا اول حاجه في القائمه هو الاوبشن الخاص بالاتصال. لو احنا عايزين نعمل مكالمه مثلا بشكل سريع احنا 8 مثلا 5 8 وهكذا ونقدر نتصل، تلاقي الموبايل بيعمل المكالمه مباشره، ولو في شبكه هتلاقي الشبكه ايه المكالمه بتتم. تاني حاجه عندنا هنا جهات الاتصال، لو احنا عاملين تزامن ما بين ابلكيشن او ما بين جهات الاتصال على الموبايل وما بين الساعه هنعرفها في الجزء الخاص بالكونكشن. عندنا هنا سجل المكالمات بقى الوارده والصادره اللي تمت على الساعه، وهنا المساعد الصوتي او سيري او جوجل اسيست. ضغط عليه بالشكل ده كده ندي اوردر اوبن يوتيوب، بتلاقي نفذ لك الاوردر مباشره يعني. بعد كده لما نطلع فوق بنلاقي هنا النشاط اليومي، مشينا كام خطوه حوالي كام سؤال خيالي، مشينا مسافه قد ايه. بعد كده بتلاقي هنا المود الرياضي، اكتر من 120 مود رياضي، تلعب اي مود رياضي فيهم، ولو الاوبشن مش موجود هنا هتلاقيه في الابلكيشن تقدر تنزله على الساعه. سجل الرياضه اللي انت لعبتها. بعد كده عندنا هنا نبض القلب اللي شفناه من شويه، هنا قياس النوم، نمت كام ساعه نوم عميق، كام ساعه نوم خفيف وهكذا. الاكسجين في الدم، تعال نقارنه مع الاكسوميتر ونشوف القياس هيكون عامل ازاي. زي ما شايف يا صديقي قياس نسبه الاكسجين بتكون متقاربه بشكل كبير جدا في الساعات الاصليه او الساعات اللي يعتمد عليها في القياس. عندنا هنا نسبه الاكسجين 98 والساعه برضه 98، فالقياس متقارب بشكل كبير جدا يعني. بعد الاكسجين في الدم هيكون عندنا هنا ضغط الدم. طبعا ضغط الدم ده يعتمد عليه في الساعات السمارت بشكل كبير جدا يعني، لان قياس ضغط الدم بيكون محتاج جهاز خاص بيه، فالقياس الديجيتال ده بيكون بيعتمد على نبض القلب، ونبض القلب مش بيجيب قياس الضغط بشكل كويس. فلو انت محتاج حاجه ضغط تعتمد عليها ما ينفعش تعتمد على الساعات السمارت يعني بشكل عام. بعد كده يكون عندنا هنا الاشعارات، بعد كده بيكون عندنا هنا الويزر او تزامن الطقس. التحكم في الساوند شغال بشكل كويس جدا، تقدر تسمع من الساوند، تسمع الساوند من الساعه او من على الموبايل او من صب او من ايربود، والتحكم شغال بشكل كويس. عندك التمرين الخاص بالتنفس بقى والحد من التوتر، شهيق وزفير كده، شغل يوجا يعني. الكلام ده مش موجه لينا خالص، احنا عايزين الساعه تطير تاخدنا وتطير في السحاب. بعد كده يكون عندنا هنا الستوب واتش، وبعد كده عندك هنا المؤقت ده بقى بيحدد وقت الساعه تديك تنبيه فيه بعد ما يخلص. بعد كده عندنا هنا بطاقه الاعمال الخاصه ببرامج السوشيال ميديا اللي عندك، فانت بتعمل كيو ار خاص بكل ابلكيشن من دول، فلما حد بيحتاج الابلكيشن ده بيسكان الكيو ار بشكل سريع يعني، ياخد الاكونت منك، فبدل ما تقول له الاكونت بتاعي اسمه حلبو. نفس الكلام هنا في رموز الاستجابه دي. بعد كده عندنا هنا التقويم او الكالندر، ده شكله. عندك بعد كده الاله حاسبه، ده شكل الاله حاسبه. بعد كده عندك البحث عن الموبايل شفناها من شويه. عندنا هنا اوبشن خاص بالكاميرا، بس لازم نكون فاتحين الكاميرا من الابلكيشن. بعد كده في الاعدادات، وادي شكل الاعدادات. اول حاجه بقى يا صاحبي عندنا في الاعدادات وهو نمط القائمه. عندنا مجموعه 7 انماط للقائمه يا صاحبي. ادي النمط الثاني، ده شكل النمط، شكله رايق. وعندنا كمان النمط الثالث، ده شكله روقان برضو. وعندك النمط الرابع، ايه الحلويات دي. في انماط مختلفه بقى انت بتختار حسب شكل النمط المناسب
مناسب لذوقك يعني. بعد كده عندك الاشعارات، في اوبشن حلو في الاشعارات هنا ان لما يجي لك اشعار الساعه تنور، فانت بتفتح الاوبشن ده تقفله من هنا او تقفله، يعني مش عايز الشاشه تنور او عايزها تنور. بعد كده عندنا هنا عرض الشاشه بقى، التفاصيل اللي في الساعه. اول حاجه هنا الخلفيات، لو انت عايز تغير الخلفيات من القائمه مباشره من الاعدادات. وتاني حاجه هنا عندنا التحكم في مستوى السطوع. بعد كده عندنا هنا التحكم في مستوى السطوع، بنعلي ونوطي بالشكل ده. بعد كده عندنا هنا مده اضاءه الشاشه، عايز الشاشه تفضل منوره لمده قد ايه؟ عندك من اول 5 ثواني لحد 30 ثانيه. وعندنا هنا بقى اوبشن اللي هو لما ننزل الساعه بالشكل ده تفضل منوره لمده قد ايه؟ فانت عندك من اول اعتقد من اول 3 ثواني او ثانيتين لحد 6 ثواني. لما هنسيب الساعه بالشكل ده كده تضلم بعد قد ايه؟ واخر حاجه عندنا هنا الاولويز اون ديسبلاي، نفتحه بشكل رقمي يا شكل عقارب يا نقفله. فخلينا نشوف شكل العقارب كده. وده صاحب شكل الاولويز اون ديسبلاي العقارب، طبعا باين قوي الشاشه مظلمه بشكل مميز جدا، مفيش اي اضاءه، شاشه اموليد يعني مش اي كلام يعني. المهم بعد كده عندنا في الاشعارات هنا البطاريه، نسبه البطاريه كام، ولو احنا عايزين نشغل وضع توفير الطاقه بنقفل طبعا الاوبشن الخاص بالمكالمات وبنقفل الاولويز اون ديسبلاي. الاهتزاز بقى عندك هنا ان الساعه تبقى سايلنت ولا اهتزاز، ولا اهتزاز وصوت لما بيجي لك رنه، ده صوت الساعه في الرنات. وعندك هنا التحكم في قوه الاهتزاز، اهتزاز ضعيف او قوي حسب احتياجك بقى بتختار. بعد كده عندنا هنا لغه الساعه، طبعا موجود اللغه العربي واللغه الانجليش، الكيو ار الخاص بالابلكيشن. بعد كده لو انت عايز تعمل باسورد للساعه. وهنا اخر حاجه الاوبشن الخاص بالنظام بقى اللي هو ايه، الاباوت بتاع الساعه، لو انت عايز تقفل الساعه، لو انت عايز تعمل اعاده تشغيل، لو انت عايز تعمل اعاده ضبط مصر. ده بالنسبه لكل الحاجات اللي موجوده في السيتنج والسوفت وير الخاص بالساعه. وشكل الساعه بقى استعرضناه، دلوقتي هنخش على الجزء الثاني من الفيديو ونتكلم البرنامج وربط الساعه بالموبايل. والساعه بقى بتشتغل على برنامج اسمه فيت كلاود برو، واحد من البرامج القديمه قوي اللي اشتغلنا عليها فتره طويله زمان يعني. هو البرنامج برضو بيجي بثلاث واجهات، الواجهه الخاصه بالداتا اللي بتعمل تزامن ما بين الموبايل وما بين الساعه، والواجهه الخاصه بقى بالساعه نفسها والكونكشن ما بينها وبين البرنامج، والواجهه الاخرانيه الخاصه بالاكونت بتاعك على البرنامج والداتا بتاع التحكم في البرنامج نفسه. خلينا نتكلم عن واجهه فيهم. وعندك اول واجهه دي الخاصه بالداتا اللي الصحيه اللي بتعمل تزامن ما بين الساعه وما بين الموبايل. وهنا عندك الخطوات والمسافه اللي مشيتها والكالوريز. وعندك هنا بقى لو انت عملت رياضه او لو نمت، معدل ضربات القلب، ضغط الدم، الاكسجين، القياسات الصحيه بشكل عام. وتقدر انت تتابع كل الداتا الصحيه ديت من خلال الابلكيشن ونقل الداتا من الساعه للموبايل. عندك هنا بقى الجزء الخاص بينا احنا وهو الجزء الخاص بالكونكشن ما بين الساعه. اول حاجه هنا بنعرف ان الساعه متصله ولا لا، وده نسبه البطاريه واسم الساعه. وهنا الكيو ار الخاصه بالدفع عن طريق الساعه، تقدر تعمل كيو ار للبرامج دي. بس الحاجات دي كلها غير مفعله في مصر، فما نقدرش نستخدم اي وسيله دفع من الوسائل دي. بعد كده عندك هنا الكيو ار الخاص بالسوشيال ميديا اللي كلمتك عنها، تقدر ان انت تعمل كيو ار لكل برنامج من البرامج دي عشان لما حد يسكانه ياخد الاكونت بتاعك بشكل سريع يعني. هنا طبعا عندنا الاشعارات ونقل الاشعارات من الموبايل للساعه. وعندك هنا ان انت تفتح اصلا اوبشن اظهار الرسائل. عندك هنا اظهار الرسائل لما يكون الموبايل مقفول بتفتح الاوبشن ده وتقفله من هنا. وعندك هنا انك تظهر الرسائل او تظهر الاشعارات على الساعه. وعندك هنا بقى ايه، تذكير بالمكالمات، الاشعارات خاصه بالرسائل القصيره، وهنا الجيميل. ودي بقى البرامج المهمه اللي عندك على الموبايل اللي تقدر تنقل اشعاراتها على الساعه. وحتى لو ما لقيتش برامج من البرامج دي تقدر تخش هنا كده وتجيب لك كل البرامج اللي على الموبايل عشان لو انت عايز تفتح الاشعارات بتاعتها تيجي لك على الساعه. فكل البرامج عندك هتلاقيها بتظهر بالشكل ده كده، كل الابلكيشنز اللي على الموبايل، سواء ابلكيشن خاصه بالسوفت وير او ابلكيشن اللي عندك انت بشكل ما، تقدر تفتح اشعاراته فتجي لك على الموبايل. مثلا يكون اليوتيوب هنا كده، اي برنامج بقى، اي برنامج تقدر تفتح الاشعارات بتاعته عشان تجي لك على الساعه. فالاشعارات شغاله بشكل كويس، والخط العربي مقروء زي ما انت شايف. شكل الاشعارات عامله ازاي، واضحه وشكلها واضح بشكل مميز يعني. طيب عندك هنا بعد كده لو احنا عايزين نضيف وقت المنبه، نضيف المنبه بالشكل ده كده. لو انا مثلا بصحى كل يوم عندي ميعاد مهم الساعه 2 بعد الظهر كده، احنا عملنا منبه. لو دخلنا بقى على الساعه بالشكل ده كده جبنا المنبه، هنلاقي الوقت اهو اللي احنا عملنا، نقدر نفتحه ونقفل. فاحنا بنضيف المنبه من على الابلكيشن. زي مثلا احنا اهو نفتح كده، قفلنا كده بالشكل ده، فتحنا المنبه. نقدر نضيف اوقات المنبه من على الابلكيشن ونتحكم فيها بقى، سواء فتحه وقفل من على الساعه. طبعا دي بقى التذكير بالجلوس، نقدر نفتحه من هنا والساعه تنبهنا لو احنا فضلنا قاعدين فتره طويله. تذكير بشرب الماء برضو بنفتحه من هنا. بعد كده عندك هنا الخلفيات. الساعه فيها مجموعه من الخلفيات الحلوه برضو اللي ممكن تنقلها من الابلكيشن للساعه. خلينا مثلا نجرب الخلفيه دي كده. دي الخلفيه اهو بعد ما حملناها تمام، والساعه بتحمل خلفيه واحده. نقدر نحمل خلفيه واحده، سواء صوره شخصيه، يعني انت ممكن
ممكن تحمل صوره شخصيه من هنا كده، تخش هنا وتختار صوره من على الجاليري وتبعتها للساعه زي ما انت شايف كده. مثلا نختار مثلا وليكن الصوره دي بالشكل ده، بنحدد بقى الخلفيه عايزين نعملها ايه. ادي مثلا اهو كده احنا اخترنا الخلفيه. ممكن بقى نختار اسلوب الوقت، نختار الوقت بالشكل ده كده، ونختار المكان اللي نحط فيه الوقت بالشكل ده كده، ونعمل انشاء جاري التحميل. بتحمل بقى ايه معانا، اوريها لك بعد ما تخلص. زي ما انت شايف يا صاحبي اهي، نقدر ان احنا ننزل صوره شخصيه. نزلنا صوره الساعه دي، وعادي ممكن نغيرها برضو من الخلفيات اللي موجوده على الساعه، وممكن نغيرها من الخلفيات اللي اوريدي موجوده على الابلكيشن. طيب بعد كده هيكون عندنا هنا الالعاب الرياضيه اللي مش على الساعه. احنا قلنا ان الساعه عليها مجموعه من الالعاب الرياضيه زي المجموعه دي كده، لكن في العاب رياضيه كتيره جدا على الابلكيشن نقدر نحملها على الساعه. لو هي مش موجوده في مثلا تدريب خطوه ده، نقدر نبعته للساعه عشان خاطر يبقى الابلكيشن عليه المود الرياضي اللي انت محتاجه. فهو كده هيبعت بقى المود الرياضي دوت، فخلاص كده بقى موجود على الساعه. طيب بعد كده عندنا هنا تقرير الطقس، بنفتحه ونقفله من هنا. فبالتالي دلوقتي لما نخش بالشكل ده كده على تقرير الطقس هنلاقيه موجود. فده تقرير الطقس اهوت، والنهارده درجه الحراره هتبقى عامله ازاي. طيب عندك هنا الاوبشن الخاص انك لما تعمل كده، الاوبشن الخاص بالويك اب، لما نفتح ايدنا كده الساعه تنور معانا. والاولويز اون ديسبلاي لما بيكون شغال وتعمل كده الساعه بتشتغل معاك عادي، مش الاولويز اون ديسبلاي بس. طيب بعد كده عندنا هنا المراقبه المستمره على مدار اليوم بمعدل ضربات القلب، وبيجيب لك اهوت وقت بدء ووقت نهايه للمراقبه المستمره. بعد كده البحث عن الساعه، لما بنضغط عليه بالشكل ده كده تلاقي الساعه بتضرب وبتعمل فايبريشن بشكل قوي. انت لابس الساعه في ايدك اليمين ولا الشمال، ونمط الساعه 12 ولا 24 ساعه. هيكون بعد كده عندنا هنا لقطه الكاميرا بتاعه الساعه. مجرد ما نضغط احنا بالشكل ده كده بتلاقي الموبايل خد لقطه. تضغط بالشكل ده كده الموبايل بياخد لقطه، يعني يعد وبعد كده يصور. ده بالنسبه لاستخدام الكاميرا. وعلى فكره بقى في حاجه حلوه هنا قوي في البتاع دي، ان انت لو احنا فاتحين البرنامج بالشكل ده من غير ما نخش على الابلكيشن، تلاقي بيفتح الكاميرا مباشره. يعني لو خرجنا كده بس نكون فاتحين البرنامج، يعني نضغط بس بالشكل ده كده تلاقي فتح الكاميرا، نقدر ان احنا ناخد لقطه مباشره يعني. طيب بعد كده يكون عندنا هنا اعاده ضبط مصنع للساعه لو احنا عايزين، وعندنا هنا بقى السيريال نمبر بتاع الساعه والاصدار بتاعه لو في ابديت بيظهر في المكان ده. اخر جزء عندنا هو الجزء الخاص بالاكونت بتاعك زي ما قلت لك، والداتا بتاعت الاكونت بتاعك واسمك والهدف بتاع الرياضه وخلافه. ده بالنسبه للتحكم في الابلكيشن وشكل الابلكيشن مع الساعه. خلينا اوريك بقى التحكم في الساوند اللي شغال بشكل كويس. لو احنا دخلنا على التحكم في الساوند بالشكل ده كده، هنلاقي هنا كده نقدر نتحكم في الساوند، نشغله ونوقفه، نجيب الساوند اللي بعد كده والساوند اللي قبل كده. وعندنا اوبشن ان احنا نوطي الصوت بتاع الموبايل. ده في الحاله ان احنا موصلين او بنسمع الساوند من على الموبايل او من ايربود او من صب وات ايفر. طب لو احنا عايزين نسمع بقى الساوند من على الساعه نفسها، لو ده اوبشن انت محتاجه، نخش هنا كده نجيب ده ونفتح كده. فكده بقت الوسائط موجوده، او صوت الوسائط وصوت الفيسبوك اي صوت بيطلع من الموبايل يكون موجود على الساعه. نخش بقى بالشكل ده كده نجيب الساوند، تلاقي الصوت على الساعه نفسها. عايز اقول لك صوت الساعه عالي قوي ومسموع جدا. اسمع كده. يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم فتحه السماعه كبيره قوي، بص اهي. وأضلوا كثيرا وضلوا عن سواء السبيل لعن الذين كفروا. طبعا نقدر نوقف الساوند ونشغله برضو، نجيب الساوند اللي بعد كده او الساوند اللي قبل كده، ونقدر ان احنا برضو نوطي الصوت ونعليه من على ده بالنسبه للتحكم في الساوند من على الساعه. سواء احنا بنسمع من الساعه او بنسمع من الموبايل او نسمع من صب او من ايربود، الصوت والتحكم فيه شغال بشكل كويس. تعال نشوف اظهار اسم متصل كده. الكونكشن برضو بتاع الساعه حلو جدا. زي ما قلت لك قبل كده ان الشبكه في المكان دي وحشه جدا، ولازم احط موبايل بعيد حوالي 10 15 خطوه عشان اقدر القط شبكه، عشان اوريك اظهار اسم متصل. عندك الكونكشن موجود على البرنامج وموجود على الاتصال، وهنشوف دلوقتي اظهار اسم متصل عامل ازاي. الساعه بتدعم طبعا اظهار اسم متصل بشكل كويس جدا. نقدر ان احنا نعمل سايلنت للمكالمه، نقدر ان احنا نرد باس ام اس هنشوفها دلوقتي من خلال الابلكيشن، ونقدر ان احنا نكنسل المكالمه او نرد. تعال نسمع صوت الساعه في المكالمه كده. الو. ايوه وائل، سامعني كويس؟ الصوت واضح معاك يعني؟ انا سامعك كويس جدا برضو والصوت واضح. نقدر اثناء المكالمه نقدر ان احنا بقى ايه، نتحكم في صوت الساعه، نقدر نبعت المكالمه على الموبايل، ونقدر نرجعها تاني على الساعه، ونقدر نعمل ميوت، ونقدر نقفل المكالمه. دي تجربه الساعه في المكالمات اللي شغاله بشكل كويس جدا، واسم المتصل بيظهر معاك بشكل كويس. صوت الساعه في المكالمات جبار، السماعه كبيره جدا وصوتها واضح، صوت المايك كمان كويس جدا. نقدر ان احنا نبعت رساله او نعمل سايلنت للمكالمه، صوت الرنه كويسه، صوت الفايبريشن كويس. كده احنا خلصنا كلامنا عن الابلكيشن وربط الساعه بالموبايل، وجربنا الساعه في المكالمات. فتعال نخش على الجزء الاخير ونتكلم. قبل ما نخش على الخلاصه، في كام اوبشن حلو كده في المكالمات تقدر تستفاد بيهم جدا يعني.
رقم واحد ان احنا نقدر نعمل سايلنت المكالمه على الموبايل، يعني مش على الساعه بس، يعني الموبايل كمان بيكون سايلنت. ان احنا كمان نقدر نكنسل المكالمه برسائل مسجله، فمثلا ممكن اكنسل المكالمه باي مسج من دول، لو ضغطت عليه المكالمه بتفصل وبتروح المسج على طول اللي انت بترن عليه. اوبشنين حلوين جدا لازم تعرفهم برضو في المكالمات واظهار اسم متصل والكونكشن بتاع المكالمه. يلا بينا نخش على الجزء الاخير ونتكلم والخلاصه وراي عام عن الساعه السمارت جيت اي او ايدج، حسب بقى ما انت ايه شايفها، وهي اسمها سمارت جيت اي او ايدج. طبعا ايدج عشان شكلها الكيرفد الجامد جدا ده والنحيف بشكل مبالغ فيه. يعني خلينا نلخص معاك الريفيو في نقط بسيطه جدا، اهمهم ان الساعه جايه في الفئه السعريه الاقتصاديه اللي تحت 2000 ونص. ده السعر كويس جدا بالنسبه للامكانيات اللي بتقدمها، المنافسه قليله، مفيش منافسه كتيره جدا برضه مع الامكانيات اللي بتقدمها. كمان انت عندك هنا ضمان سنه من وكيل محترم جدا اتكلمنا عنه في ريفيوهات كتيره قبل كده. عندك اظهار اسم متصل، صوت مايك وسبيكر ممتاز جدا، سواء انت في دوشه حتى تقدر تسمع كويس، تتكلم بشكل كويس جدا. بطاريه كويسه جدا هتقعد معاك على الاولويز اون ديسبلاي، حطها ما بين قوسين، تقعد معاك في رينج من يومين ونص لحد 5 أو 6 ايام لو انت بقى قفلت الاولويز اون ديسبلاي. قياسات كويسه نسبيا توصل لحد 85%، وبرنامج حلو جدا. قابلني ديفو بسيط ان انا مش قادر انقل اسماء على من البرنامج للساعه، لكن اظهار اسم متصل شغال بشكل كويس، والتحكم في الساوند شغال بشكل كويس، وكل تفاصيل الساعه بشكل كبير شغاله بشكل توتالي كويس جدا. يعني اهم حاجه عندك وهو في اختيارك للساعه هو الشكل، لو الشكل عاجبك فبقيه المواصفات كويسه جدا. انت بعد ما تحدد رينج السعر اللي انت بتدور فيه على ساعه ولقيت ان التصميم ده مناسب ليك وعاجبك، توكل على الله. الساعه ممتازه جدا مع وكيل ممتاز جدا وامكانيات ممتازه جدا. مش هسأل عليك في الريفيو اكتر من كده. لو عجبتك الساعه وحابب تقتنيها هتلاقي موجود في الاي فوق لينك الشراء، هتلاقيه تحت في صندوق الوصف، هتلاقي في صندوق الوصف برده شويه تفاصيل عن الساعه، ولو انت وصلت لاخر الفيديو هتلاقي فيه برده لينك الشراء. لو وصلت معايا الجزء ده فتحياتي ليك يا صديقي وشكرا ليك، واكتب لي في الكومنتات ان انت كملت معايا للاخر عشان يعني احب. كان شكرا خاص ريفيو الخاص بالساعه السمارت جيت الاي. ما كنتش طولت عليك، اتمنى يكون الريفيو ضح لك كل حاجه محتاج تعرفها عن الساعه. في النهايه ما تنساش تعمل سبسكرايب للقناه واللايك الجميل، فعايز ارجع عشان اصلك كل جديد على السمارت واتش بشكل خاص، اكسسوارات الموبايل بشكل عام. كان معكم محمد، في امان الله، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.